تمام ما حشوف. اثنين، يلا واحد، اثنين، يا حرام. مرحبا رفقاتي، كيفكم؟ شو اخباركم؟ معكم شيرو، رجعت لكم اليوم فيديو جديد. فيديو اليوم حيكون تحدي مع ياسين وجلال وشيرين. شو حيكون التحدي هذا؟ من فترة شفت على فيسبوك مدري على سناب شات شاب عامل تحدي، بحط كرت على باب وبلقط الكرت براسه بيربح، بيعطيه مصاري. هو حسب يعني انه جوائز، انه مثلا كل حدا بلقط الكرت مرة في له جائزة شكل. بس انا قررت اعمل التحدي مع جلال وشيرين وياسين، وكل حدا بلقط الكرت مرة راح اعطيه مصاري. انا كثير متحمس على التحدي وحاسه راح يطلع بضحك وحلو. كملوا الفيديو للاخير لتشوفوا كيف حيكون التحدي. شو حبيبي قاعد على الشاطئ؟ هيا ياسين هون، تعال هلا لم جلال وشيرين. جلال يلا قومنا نصور. يلا قوم حبيبي قوم، راح اعطيك مصاري ما راح تندم. يلا شيرين جلال ياسين، هذا الكرت راح احطه على الباب هونيك، افرجيكم شلون. اشرح تعالوا test، مين بدي يجرب test؟ test شيرين. راح احط الكرت هيك، شوفوا يا جماعة، راح افلتوا، اذا طلعتوا براسها شيرين راح اعطيها مكافأة. هيك. ويا جماعة كل مرة حدا بيلقط الكرت راح اعطيه 50 يورو. ضلوا معنا تضحكوا. test. يلا. test، حكيت test قبل البداية، حكيت test. يا جماعة التحدي هيك هو حيكون، كل مرة حدا بلقطة راح اعطيه شوي من هالمصاري. انا بال test مسكته، هلا ما حمسكه. يلا مين اول حدا راح يبلش منكم؟ الاصغر الاصغر. يلا ليكو الكرت. شو التكنيك اللي استعملته؟ شيرين بدك تحطي راسك لحتى يطلع صوت شوي. يلا واحد، اثنين. من جنبي حطيته. لا ما من جنبك، انت حطيتي راسك قبل ما ينزل الكرت. يلا بعده. انا؟ تعال. واحد، اثنين، ثلاثة. اسف يا سيدي. واحد، اثنين. لقطة؟ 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 oh my God. ياسين لقطة مرة 50 يورو. انا رايح على البيت. لا شو رايح على البيت؟ تعال بدك تربح اكثر. يلا يلا انا انا الله يا جماعة دور جلال. هاي الكرت. يلا واحد، اثنين. يا حرام يا حرام. هاي ما تدوس علي. يلا واحد، اثنين. يلا واحد، اثنين. شو عم دش دش؟ شو هيك الصجيرين؟ يلا واحد، اثنين. لا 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 لا. انا رح افلس يا جماعة. صوف ياسين بنشارك عليهم. خذ. يلا واحد. لا ما يصير، ارفع حالك، ما يصير هالدرجة، ارفع على طولك. ما قصيرة كثير قصيرة. يلا حاجة. يلا واحد، اثنين، ثلاثة. يلا واحد، اثنين. ما عاد تعرف ما عاد. يلا واحد، اثنين، ثلاثة. لا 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 هون. لا لازم يوقف، لا لازم يوقف كرت. هذا 50 يورو. خلص ادخلوا الفيديو. يلا لا اشتركوا بالقناة. يلا شو هذا؟ شيء. لا ما اعرف شيء. اشتركوا بالقناة. يلا واحد، اثنين، ثلاثة. يلا واحد، اثنين. يا حرام يا حرام. دور جلال، جلال لهلا مو ربحان ابدا ولا شيرين ربحانة. يلا واحد، اثنين. يا حرام يا حرام. ثواني وين لازم اعرف هيك هون. okay واحد. يلا واحد، اثنين، ثلاثة. واحد، اثنين، ثلاثة. لا تطلع لا تطلع لا تطلع. هاي قدامكم يا جماعة شيرين. لا انا اختك. خسروني مصراتي يا جماعة. يلا. هو والله اجاني هذا سفاح المصاري. تمام ما حشوف. يا حرام يا حرام يا حرام. sorry sorry. جلال بالك ربحان شيء ابدا؟ لا لا. يلا اخوي نطلع على هون، ركز ركز فيه، شوف تخيل مصاري هن هدول فوق. ماشي؟ واحد، اثنين. يا حرام. انا راسي وجعني منهم يا زلمة، راسكم ما وجعكم؟ okay حتذكر انه هاي لازم اخذ. لا 100 يورو ما بيوجعني راسي انا. يلا واحد، اثنين. ضحكت عليك. يلا واحد، اثنين، ثلاثة. لا يا حرام. هذا ولهون يا جماعة بكون خلصت. تعال تعال. واحد، اثنين. يا حرام. روح هذا راسه كبير. هذا راسه كبير وشعره. يا حرام. وحاطط wax بالأف اكثر. هلا دور جلال لشيرين. جلال بعدين انا، بعدين خلص. يلا واحد. لا بده يطلع الدماغ. اثنين. حلوة اللعبة. ثلاثة. يا هذا جلال هلا ابدا ما لقط شيء. لا لازم انا محاولتين مو محاولة. يعني ما في. يلا نعطيه محاولة ثانية كمان لجلال لأنه أخوي. تعال. بس لا يعني تسوي وشنا، لا تكون غبي. يلا كم؟ واحد، اثنين، ثلاثة. يلا واحد، ما بصير هيك. لا ما بصير هيك غش. يلا واحد، اثنين. لا لا هو يا حرام. لا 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 يا جماعة بتشوف كيف ركبه وقع من ورا راسي. يلا شيرين. متى؟ واحد، اثنين، يلا واحد، اثنين. يلا يلا واحد، اثنين. يا حرام. حرام. لا ما طلع صوت بعيدا. تعال. ما طلع صوت يلا. بعيدا. طلع صوت. لا تضربي راسك لحد لاقول ثلاثة. يلا متى؟ يلا واحد. متى؟ واحد، اثنين، ثلاثة. يا حرام. طب على راسي ولا طب على راسي وراح. تعال. يلا ياسين جاهز؟ ايه. واحد، اثنين، ثلاثة. لقطة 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 لقطة. ياسين عن جد بتدرب. امبارح كنت بالنادي انا وعم بتدرب عليها. رح اهرب مال. ثواني، ايدك ايدك بقى يا حرام. جلال عم بيحط الكرت لحاله على الباب. لا وانا يا شباب، وانا فلست انا يا جماعة. لك يا حرام جلال هلا ما ربح ابدا يا جماعة. يلا جلال. يا واحد، اثنين، ثلاثة. يا حرام. سويدة شو؟ راح راح. تعال. يلا ماما، ماما حابة تجرب. يلا. يلا ماما، واحد، اثنين، ثلاثة. لا حطوا رجلي. لا لا ما بصير هيك، لازم تلقطي. أنا. واحد، اثنين، ثلاثة. لا لا تلقطوا، ليكو ليكو ليكو. ارفعي راسك، ارفعي راسك ماما، ارفعي راسك ليكو. امسكي 100. هاي ماما تستاهلي، خدي لانك امي 100، خدي. يلا bye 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 bye. يلا انا. واحد، اثنين، ثلاثة. لقطوا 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 لقطوا. اعطيها اعطيها اعطيها. ما ضل معي مصاري يا جماعة. خلص هات ال bye. ولقطت ولقطت ولقطت. يلا واحد. عطلع عطلع يا عافي. يا حرام. جلال يا حرام، لا بده يربح ولا الله مو ربحان. يلا جيجي، واحد، اثنين، ثلاثة. يا حرام. واحد، اثنين. يا ضل معي 100 يورو، يعني هلا مرتين اذا حدا لقطهم انا بفلس الاخير. رح اعطي اخر محاولة لكل واحد منهم. شوف انا لا، انا اخذ مرتين اخذت. يلا يلا انا محاولتين باخذ. تعال تعال، بتعمل هيك، بتعمل هيك، طلع هيك. واحد، اثنين، ثلاثة. يلا واحد، اثنين. شو انا ما طلع. لا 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 خلص، ما روحتها روحتها خلص خلص راحت. يلا واحد. هاي بدي بنسى. واحد، اثنين، ثلاثة. اوه لقطة بنصه، شو سوق. لا اخر وحدة الي. بعد. You can't see me. يلا اخر محاولة. You can't see me. اخر محاولة، يلا اخر 50 يورو لشيرين. واحد، اثنين، ثلاثة. خسرتي. عندي محاولة ثانية. اعطيني اخر محاولة. لا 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 هي لإلي. لا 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 انا 50. تعال شيرو، هاي لإلي، هاي مصروفي، هاي مصروفي. تعال انت العب. لا لا اخر مرة لي، اخر بركة افوز انا. يا حرام. يلا اقنعني، زعلني. بركة افوز 100. اخر وحدة. 100 يورو لي بس. واحد، اثنين، ثلاثة. شو بك؟ يلا واحد، اثنين، ثلاثة. لا اخر محاولة. اي فلست فلست. لا يا حسبت في فيديو صورناه لك. شوب شوب شوب. يعني شو فلستوني، عم تضحكوا علي؟ لهون يا جماعة بعدنا الشباب فلسوني وخسروني، وانا كمان بس ضربت راسهم ووجعتهم، يعني ما في شيء ببلاش. انا راسي ليك، هاي طيب وهيك طيب، لانه فاضي ما في عقل مشان هيك. كريم وجع راس. ولهون يا جماعة بدنا نقول لكم انه هذا كان كل الفيديو، بتمنى يكون عجبكم، اذا عجبكم لا تنسوا تشتركوا بالقناة، تحطوا like، وصلوا ل وتفعلوا الجرس، ونحن بنحبكم كثير كثير كثير. Bye.